اروح انا اروح. ها راه الميلو. السلام عليكم، راك السلام، كي راك داير؟ راك داير غايه. راك مليح؟ لاباس؟ غاية. ربنا ولك الحمد، الحمد لله. راهي تبرد الحياة شوية صي. صاحبك الميلود؟ لا بلا لا. ماله؟ او سقساني قال لي هو ما خليتلوش غسلته كيما قلت لي قول له. سقسك عليا انا؟ واه، قال لي هو الحاج قال لي يا درا اروح على الميلود تروح قال لي. اروح اروح. قال لي يا درا هو او الحاج قال لي شحال صورهم بحاله تاع الدلاع. شهية. والله لا كيما قال لي باعوا مليح اخويا، قلت له الله اعلم. شوفوا العباد قلوبهم كي دايرين. قال لي تيجي تحوس على الحاج شحال يصور. وسقساني قال لي يا ولدي. كي راك الميلود؟ تسمح لنا ربي. قال لي الحال ها ولا الميلود كان معايا. شكاي؟ بلا لا مين قال لي الحاج شحال صور الدلاع وكاش كي درت له ما خليتلاش كنت تاع انت normal ما فيها والو. كيف ما في ولا انا على يحوس عليا شحال يصور. يا. ها هو الطبيعة هذه اللي راحت في غير اللي يلقاها شحال راك تصور، شحال راك تصور، شحال راك تصور، راك تحوس عليا شحال راني نصور، راه يعطيهم لي هو. انا قلت له ودي الحاج، قلت له ما قلت له سروا فيها. لا درك انا من نسقسيك نقول لك شحال راك تصور، انا راني نعطيهم لكم. ها هو ها. راه تحسب لي واه. ها هو كذا رب راه يمد. راه يحسب له. هو يخدم، ها يدير كيما انا. قلت لك باللي ذاك العام قلت لك هذاك راه يحسب له. ها هو يدير كيما انا، هو ما يدير والو الحاسود يا سود. واه لا ما يدير. ما يدير والو. ها ها حيا. هو شوف بغى دار واحد الحساب في راسه. يا ودي ذاك الحساب يخرج له فوق وجه. يقول له ما كان تحسب. قال قول لك اذا خدت له البحيرة مليحة وصورت الدلاع العام نجي نضربها الدلاع. وإلا ما خرجت مليحة تما ما يديرش. ها هو دار ذاك الحساب، قال لي زعما شحال صور، قال لي. ها ودي لا لا، لا ما تشوفش الناس وما تعرفش الناس، قول له خدم على روحك واسكت، خدم على انا روحك. قلت له كيما قلت لي نتايا، قلت له ودي قلت له مسكين، قلت له زريعته وتعبه ودراهم الخدامة ودراهم المازوت وصي، قلت له هذا هو اللي صورها مسكين. لا لا، قول له صور. جا. هو ان شاء الله لا نصور عليها انا خايف منه، ربي راه يعطيني، انا على خاف منه. واه، انا قلت زعما كنت يا من لا لا. أنا على نصور. بالي صورت. يا ودي نصور 200 ونقول 300 بالعالي. انا على بالي انا على صور الحاج. ذا خاطر لا انا على بالي صورتها، بصح قلت انا يا زعما وعلاه؟ نقول له ما صورش. يا وعلاه نقول له ما شاف طبعا حسدك. او روح تلعب غاديك على راسك ثاني كي انت يا واحد ربي يعطيه شكون اللي يحسد عليا انايا. انا هذاك قال عمر الرشيدي تاع الحساد هذا تاع الاخر. هاو الميلود انت ذوك ربي راه يعطيك. يعينوه هذا ما نعرف والو مش الميلود. عارف واه. او يعينوك الحاجة. هاو دي نروح تلعب غاديك على راسك، نزل تلعب غادي على راسك ويعينوك، يعينك راه هنايا. انا قلت له ضرب اللوبيا. اه؟ قلت له ضرب اللوبيا، قلت له الحاج ربي يضرب اللوبيا سنو البطاطا. ودي لا ما خبرش. يدير ثاني يكون تقول له الحاجة شنو يدير. واه. ويتعبك الحاج. خليه يدير مسكين يخدم معاه، وانت انت راك حاسدو. وتع علينا. على راك حاسدو، على راك حاسدو. لا هو ذا. هو بلا لا هو راه حاسدو. ودير علاه. اللوبيا الحاج اللوبيا. خليها خليها ودي. هاو يدير لما يديره. اه؟ هاو نشا هاو يدير لما يدير، قلت له هاو يدير اللوبيا لما يدير، انا شتا عندي فيه. لا انا عند ربي قلت له. انا راني نقول لكم شحال راه يصوروا. لا لا ما قلت له. انا ما خاطيني الناس انا تاع هذاك شحال راه يصوروا، ذاك شحال راك تصور، وانت شحال راك تصور، انا ذي يا هذه صار لها كيما تاع فلان وين راح وين طلع وش دار وش ما دار شو. لا مسكين عند ربي انا احنا عند ربي ما يا ودي انت يا مسكين اللي راك تظلي للشمس الحرق وتلاخر، خمم على روحك، خليك من الناس غادية، شوف انت شتا تسوى ومن الناس خليك منهم نعنوع، او كي مسكيك على روي يمسكن في الناس. وانا عمري ما قال لي مسكين. هذا اللي راه هنايا الحرق معك كيما قال لك عمرك ما قلت مسكين. مسكين. ياه هذا لا خاطش قال لي كيما انت. لا العظيم. او كي مسكين انا نعنوع. لا قلت زعما مسكين انا. ما كاش المسكين. مع البحر خلص عليا البيتزا صي. والباناشي خلص عليك انت يا صي ولا كل شيء هو. احي على نعنوعها حي. هذا ما قولوا لها في روحك. خدم خدم تقولوا لها في روحك. لا قلتها له الحاج انا. ايوه من تلقاه قولها له. قولوا لها في روحك. صالحت بيناتكم وراك ما تعاود تدير تقولها. يا شا يدير به؟ شا يدير به هو بنادم؟ قال لي قول هو. يا ودي شا يدير به بنادم؟ اهدر معاه قال لي غيته. قول له يصالحني باه يديني معاه البحر. لا هو هو ها. الميلود. واه. هذه هضره الميلود من يبغى يروح البحر انا نعطيه يروح للبحر. معاكم البحر. واه. ها. لا لا خليه يروح وحده. روح وحدك كان ميلود، نعطيك الدراهم وروح وحدك، تبرد وحدك وروح وحدك. عس روحك. رؤيا روح الميلود. يا حي علي روح روح وتلغدوا ان شاء الله وربي يدير الحل.